بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله سمع الله لمن حمده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله في الأولين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله في الآخرين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله كل وقت رحيم اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترضيك وترضي وترضى بها عنا اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء
كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت. صل على سيدنا محمد وبلغه منا السلام يا الله. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت فلك الحمد يا الله. كيف ننطق بأيدينا ونمشي برجلنا إلى الحرام وأنت الرحيم فارحمنا يا الله. كيف نبطش بأيدينا ونمشي برجلنا إلى الحرام وأنت الرحيم فارحمنا يا الله. كيف نبطش بأيدينا ونمشي برجلنا إلى الحرام وأنت الرحيم فارحمنا يا الله. سبحانك تعلم ما أخفينا وما أعلنا وما لم نأت وما أتينا فارحمنا يا الله. اللهم لك الحمد كله فصل على سيدنا محمد كما هو أهله يا الله. نحن عبيد الضعفاء الأزمزاء نتحمل عذابك وارحمنا يا الله. شاكين وصوت قلوبنا راجين غفرانك فاغفر لنا يا الله. شاكين وصوت قلوبنا راجين غفرانك فاغفر لنا يا الله. نتضرع إليك ونلح عليك أن تغفر ذنوبنا فاغفرها لنا يا الله. واصفح عنا جميع ما اقترفنا من الذنوب والآثام يا الله. ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم يا الله. وارزقنا صحبة الحبيب المصطفى يا الله. وارزقنا صحبة الحبيب المصطفى يا الله. وارزقنا صحبة الحبيب المصطفى يا الله. لا تسلط النار على قلوب ملئت بحب صادقة يا الله. لا تسلط النار على ألسن نطقت بذكرك حامدة يا الله. لا تسلط النار على وجوه خرت بعظمتك ساجدة يا الله. لا تسلط النار على وجوه خرت بعظمتك ساجدة يا الله. اللهم حرم على النار أجسادنا يا الله. اللهم حرم على النار أجسادنا يا الله. تقبل منا يا الله. لا تفضحنا يا الله. لا تفضحنا يا الله. لا تخذلنا يا الله. لا تخذلنا يا الله. لا تعاقبنا يا الله. لا تحرمنا يا الله. لا تردنا خائبين يا الله. لا تردنا خائبين يا الله. أتينا طائعين فاغفر لنا يا الله. أتينا تائبين فتب علينا يا الله. أتينا مستغفرين فاغفر لنا يا الله. أتينا مذنبين فتب علينا يا الله. أتينا منكسرين فلا تردنا يا الله.
نودع به شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم احشرنا في زمرته، اللهم احشرنا تحت لوائه.